السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم عندنا كيفية تنزيل ألعاب ال PSP. طبعا يحتاج برنامج PSP. صار اكو شباب، اكو برنامج اسمه EarthLink، طبعا هو مجاني بسوق بلاي موجود شباب. هذا شباب، شوفوا، تكتبون هاي EarthLink شباب، هو يطلع لكم ثاني واحد. هاي هذا هو ثاني واحد. تضغطون تثبيت، ننتظر على ما يثبت. شباب، هي طريقة كلش سهلة يعني، والألعاب مساحتهن صغيرة، يعني مثلا God of War مساحته كلش صغيرة وما ياخذ مساحة هواي، ما ياخذ مساحة كبيرة. طبعا البرنامج انتظرون شوي على ما يحمل بيانات. انتظر شوي شباب، شوي يعني يطول هو. هاي شباب، راح يفتح ويانا. هاي واجهة البرنامج شباب، نفس ما تشوفون. تدوسون هنا على البحث، تسوون دائرة كبيرة، تكتبون SCO، تدوسون بحث شباب، راح يطلع العاب ال PSP كلهن. انتم تشوفون انتم هاي لعبة مثلا هسه، هاي شباب كلش حلوة اللعبة، تكنية وبيها شخصية God of War شباب. تدوسون على هاي، تدوسون، يبدي يحمل مثل ما انتم تشوفون شباب. شوفوا شباب، بدا يحمل هاي اللعبة، يبدي يحمل هو رأسا تلقائيا من وحده اللعبة راح تكون عندك بال download. شباب، طبعا PSP مثل ما تشوفون شباب، هاي الالعاب انا كلها محملها من هذا البرنامج شباب. ها هي اللعبة، شوفوها، تلقوها بال PSP. هاي اللعبة جاي احملها هسه. شوفوا اربع، شوفوا شباب، صارت 4 سرعة. شوفوا ها قدامكم التحميل يعني كلش سريع. يعني هاي الطريقة ما راح تلقاها بغير market لو بغير مكان. مثل ما تشوفون شباب، هاي اللعبة تحمل شباب. انا ما احتاج اللعبة، حملها انا من قبل. خلنا نروح. هذا اتمنى عجبكم، ان شاء الله تنجحوا وياكم الطريقة. مع السلامة.